Bonjour. واش راك bien؟ كاميرا باينة مليحة. هاك les logos شعارات تاع الحراك برك سميها كيما نقولوا المرة دي راح نسموها démocratie travel، سياحة وشعارات ديمقراطية. Bon، هيا كيما نقولوا نشوفوا مع بعضنا هذا la Repubblica. C'est bon, c'est bon. OK، هذا طابلو، هذه الاخرى انا حكيناها. OK، في واحد الفيديو هذه زدناها all of us first، كلنا اولا، pour une Algérie libre et démocrate. هذيك رانا كلها معاها. OK، هذه اليوم يا اخي le 4 سبتمبر. OK، prolongsters ولا prolongation gangsters كما حكيناه. Très bien. يعني عصابات تمديد جت من banksters، يعني عصابات les banques. درك هاك شفتي يعني النظام ولا في زوز المغالطات هذه، في التمديد وفي العصابات. OK، تاع les banques، انا في ازمة السيولة. OK، و merci la nature. قصة عين الزرقاء ولاية تبسه.